السلام عليكم ورحمة الله. معكم العسري أمين، طالب الكلية المتعددة التخصصات مدينة العرائش. دونك كيف ما درنا في لابوبليكاسيون، غادي يكونوا ان شاء الله ابارتيغ من اليوم دي فيديو في كاع لي موديول اللي كيتقراو في الباركور ديال ليسونس ايكونومي اي جيستيون. دونك الانيسياتيف دارت من طرف طلبة الكلية بلي ماستر ولا بالناس اللي في ليسونس. لوبجيكتيف ديالها هو انه نتعاون مع بعضياتنا، اللي كيعرف شي حاجه يحاول يوصلها للاخر، باش ان شاء الله يكون واحد لانتيغي جينيرال ديال كاع لي زيتيديون د لا فاكولتي ولا ديال لي فاكولتي وحدين اخرين اللي كاع لي فورماسيون كيكونوا بحال كتكون غير شي ديفيرونس اللي هي صغيره. تري بيان. دونك كيفاش غيدير هادشي؟ تري سامبل. ادار فيديو بحال هادي يشرح فيها الفورماتور، يشرح فيها الكور سواء شي حاجه تيوري ولا شي حاجه براتيك. من بعد غادي يدار جروب فيسبوك ولا واتساب لكل موديول. في ديك الجروب واتساب ولا فيسبوك غادي يتناقش كاع الاسئله ونجاوبوا على دي زابليكاسيون ولا دي زيكزيرسيس او لا دي زيكزامان بريسيدون. دونك تري بيان. دونك moi je suis chargé de 3 modules اللي هما la comptabilité de la société anonyme S4, économie monétaire et financière S4 et finalement macroéconomie S2. Donc نهضروا شويه على le premier module اللي هو la comptabilité de la société anonyme. شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هاد لا سوسيتي انونيم؟ تري بيان. دونك باش نديرو اون سوسيتي انونيم او ماروك خصنا نعرف شي حاجات. برومييرمون لو نومبر دي اسوسيي. القانون في المغرب ولا هو القانون اللي كينظم هاد لا سوسيتي اللي هو القانون 2005 كيقول بلي باش دير اون سوسيتي انونيم او ماروك خصك او موان 5 اسوسيي. هاد لي 5 اسوسيي يقدروا يكونوا سوا دي بيرسون فيزيك بنادم عادي اشخاص ذاتيين، او لا غادي يكونوا دي بيرسون مورال دي زونتربريز. اوترومون يمكن لي انا بوحدي وربعه ديال الشركات نتجمعوا مع بعضياتنا ونديروا سوسيتي انونيم. اللي مهم هو انهم يكونوا على الاقل خمسه وانت طالع للفوق. تري بيان. لو كابيتال سوسيال ديال واحد لا سوسيتي انونيم، القانون كيقول اذا كنتي غادي دير اون سوسيتي انونيم او ماروك وهاد لونتربريز ولا هاد لا سوسيتي ديالك غادي تكون كوتي على بورصه، ولا كنقولوا سي هاد لونتربريز في ابل على ليبارن بوبليك خص يكون الكابيتال ديالها 3 المليون ديال الدرهم. سينو يعني الا كانت لونتربريز ما غاديرش ابل ليبارن بوبليك، كافي ان يكون الكابيتال ديالها هو شحال 300 الف درهم كابيتال، سوا 3 مليون درهم سي لونتربريز في ابل على ليبارن بوبليك، او لا غير 300,000 درهم سينو. واضح؟ شنو هو الكابيتال سوسيال بعدا؟ هو لونسومبل دي لي زابور، يعني هادوك لي زاسوسيي شي وحدين جابوا الفلوس شي وحدين جابوا ماتيريال، التوتال ديال داكشي كيتسمى كابيتال سوسيال. دونك لو كابيتال سوسيال فيه دي زابور كومبوزي دابور. شنو هو الكابيتال سوسيال؟ هو بزاف ديال لي زابور. كاين دو تيب دابور ا سافوار بالنسبه لا كونتابيليتي د لا سوسيتي انونيم. برومييرمون لابور نيميرير. شنو هو لابور نيميرير؟ هو الفلوس. اذا واحد لاسوسي غيجيب فلوس لواحد لا سوسيتي انونيم كيتسماو ديك الفلوس ان ابور اون نيميرير. كاينه واحد اخر اللي غادي يجيب ليا ماتيريال تيران مارشانديز، داكشي اللي جاب شنو كيتسمى ان ابور اون ناتور. دونك لابور اون نيميرير زائد لابور اون ناتور كيعطيوني لو كابيتال سوسيال. واضح؟ تري بيان. بالنسبه شنو لا كونتربارتي؟ انا اسوسيي في واحد لونتربريز غادي نجيب مثلا ان تيران، شنو كناخذ اون كونتربارتي؟ كناخذ دي تيتر، كناخذ وريقات كتدل على انه انا داخل في الكابيتال ديال ديك لونتربريز. ديك الوريقات كيتسماو اكسيون. اكسيون شنو هو؟ ان تيتر دو بارتيسيباسيون rémunéré par دي ديفيدوند. يعني انه شنو هي لاكسيون؟ كتعني انه انا مبارتيسيبي في الكابيتال ديال واحد لونتربريز. ديك لونتربريز اذا ربحات حتى انا كنربح، واذا خسرت حتى انا كنخسر. صافا؟ تري بيان. الفلوس اللي كناخذهم انا الا ربحت الشركه كيتسماو ايكونوميكمون لو تيرم كيتسمى ديفيدوند. الفلوس اللي كياخذهم واحد لاكسيونير بارتيسيبي في الكابيتال ديال واحد لا سوسيتي كيتسماو ديفيدوند. واضح؟ تري بيان. revenons les apports. les apports قلنا كاين دو تيب، سوا نعطيو ان اكزامبل باش نفهمو اكثر، ومن الاحسن اللي باغي يفهم اكثر ورقه يحطها حداه، وهادشي اللي كنقولوا يحطوا دي شيما ولا يحط الافكار حداه. تري بيان. دونك قلنا كاين دو تيب دابور. مثال صغير، دونك عندي مثلا 10 لي زاسوسيي، 10
في واحد لونتربريز 5 غادي يجيبوا فلوس و5 غادي يجيبوا دي تيران، كل واحد عنده ان تيران هو لابور ديالو. القانون كيقول دوك الناس اللي غادي يجيبوا ليا تيران او لا يجيبوا ليا شي ماتيريال خصهم ما يجيبوش داكشي بارتي بار بارتي شويه بشويه، لا لا بروميس ديالهم كامله يجيبوها. بروميس شنو كتعني هاد بروميس؟ احنا باش نديرو اون سوسيتي عندنا دو زيتاب. ليتاب الاولى انه كنتجمعوا كاملين وكل واحد كيقول ها شنو غادي نجيب، دونك ماشي شنو جاب شنو غادي يجيب. دونك لو تيرم كنقولوا بروميس دابور. لا بروميير ايتاب في لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي انونيم شنو كتسمى بروميس دابور. شنو هي بروميس دابور؟ كل واحد من لي زاسوسيي 10 بهم قلنا كيعطينا كيقول لك فوالا انا غنجيب مليون درهم، الاخر كيقول انا غنجيب واحد الارض، الاخر كيقول انا غنجيب ماتيريال، كل واحد كيعطي بروميس صافي. طبيعة الحال كاينه اون بروميس، خص ديك البروميس تكون ليبيغي، خصك تجيب ليا داكشي اللي وعدتيني به في الاول. دونك لا بروميير ايتاب كتسمى بروميس دابور، لا دوزيام ايتاب كتسمى ليبيراسيون دي زابور. القانون كيقول لك هاد 5 ديال الناس غيجيبوا ليا 5 ديال لي تيران، في النهار ديال لا ليبيراسيون خص لي 5 تيران يتجابوا كاملين، يجيبوهم كاملين دقه واحده. علاش؟ مثلا علاش مثلا شي واحد ما يجيبش تيران اليوم، واحد من بعد، واحد من هنا سيمانه، اولا ماتيريال. دونك كنقولوا تيران ماتيريال نفس الحاجه. كاينه ان بروبليم ديال لامورتيسمون ديال لا فالور ريال ديال لابور. علاش القانون كيلزم على الشركه انه الناس اللي عطاوها اون بروميس اون ناتور، اون ناتور مثلا ماتيريال ترونسبور تيران ولا شي حاجه بحال هكا، في لا ليبيراسيون خصهم يجيبوا داكشي دقه واحده. نعطيكم مثال باش نفهموا هاد لوكا. مثلا عندي واحد لو مسيو البروميس ديالو هي جوج ديال لي تيران صافي، جوج ديال لي تيران واحد تساوي ولا جوج ديال لي ماتيريال، المهم خذوا المثال اللي بغيتو، جوج ديال الطوموبيلات صافي. الطوموبيله الاولى ساويه 10 المليون والثانيه ساويه 10 المليون. دونك في النهار ديال البروميس لا فالور ريال لا فالور دو مارشي ديال ديك لي دو فواتور هي 20 مليون، 10 المليون 10 المليون. سوبوزون في النهار ديال لا ليبيراسيون، حيت قلنا كاين جوج لي زيتاب، كاينه بروميس ليبيراسيون. في النهار ديال لا ليبيراسيون جاب لي غير طوموبيل وحده، والطوموبيل الثاني قال لك حتى من هنا سيمانه. شنو لو ريسك هنا بالنسبه لونتربريز؟ لو ريسك هو انه الطوموبيلات الثانيه تقدر من هنا سيمانه تفقد القيمه ديالها، دونك امورتيسمون تفقد القيمه ديالها، ما كتبقاش تساوي 10 المليون. دونك باش ما نطيحوش في هذا لو ريسك ديال انه لا فالور ديال لابور كتنقص، كيقول لك القانون شوف اخي ديالي عندك انا بور ناتور خصك تجيبو توتالمون، لو تيرم اللي كنقولوا توتالمون ليبري على لا كونستيتيوسيون. فاش نسمع توتالمون ليبري على لا كونستيتيوسيون يعني خصك تجيبو دو 100%. عندي جوج طوموبيلات غنجيبهم دقه واحده، عندي 10 ديال الكاميونات غنجيبهم دقه واحده. واضح؟ هذا بالنسبه لابور او ناتور. بالنسبه لابور او نيميري اللي هو الفلوس، القانون كيقول لك كيعطيك الحق انت كاونتربريز، كيقول لك شوف انا لا انت كاونتربريز عندك الحق، حيت لونتربريز هي اليمون مورال ماشي بنادم. عندك الحق انت كاونتربريز كسوسيتي انك تقول لي زاكسيونير ولا لي زاسوسيي اللي داخلين فيك يجيبوا 100%، 50%، 75%. مي اهم حاجه في القانون ما خصكش تهبط على 25%. لو تيرم اللي كنقولوا هو لو مينيموم ليغال. دونك بالنسبه لي زابور نيميرير لو مينيموم ليغال ا ليبيري هو 25%. يعني لونتربريز تقدر تقول دوك 5 مثلا اللي قلنا 10 الناس ياك 10 5 غيجيبوا ابور نيميرير و5 غيجيبوا اون ناتور. مثلا هادو ديال اون نيميرير تقدر لونتربريز تقول لهم شوف جيبوا لابور كامل 100%، تقدر تقول لهم جيبوا غير 50% من لابور، مي اهم حاجه ما تهبطش على 25%. غيجيوني اسئله دابا علاش 25 وعلاش كذا، ما غنجاوبوش دابا عليها، مع الوقت ان شاء الله غادي نجاوبوا بالضبط علاش 25%. علاش القانون كيلزم على الشركات انهم يجيبوا على الاقل 25% من لابور اون نيميرير. اما بالنسبه لابور اون ناتور راه قلنا خصو يكون توتالمون ليبري ا لا كونستيتيوسيون. واضح؟ دونك يلا هضرنا دونك هذا واحد لو شابيتر اللي هو انتروديكتيف على لي كاركتيرستيك ديال هاد لا سوسيتي، شنو هما لي زابور لو كابيتال كذا كذا. مع الوقت ان شاء الله غادي نابروفونديو في هذا الشيء مزيان اون ديتاي. دونك في لي زيبيزود اللي غيجيو من بعد، دونك لو شابيتر الاولاني هو لا كونستيتيوسيون ديال لا سوسيتي انونيم، هو اللي غنهضروا ليه. دونك شنو غادي نشوفوا لي كا اللي غادي نشوفوا لو بروميير كا لا كانت اون ليبراسيون توتال. خذوا معايا الفكره اللي درنا قبيله ديال 5 لي زاسوسيي. دونك لي زاسوسيي اون ناتور اصلا هذوك غيجيبوا كلشي باغ ديفو في لا سبسكريبسيون في لا ليبراسيون،
او حتى لي زاكسيونير اللي غيجيبوا لي بروميس والنيما غيجيبوا كامله. دونك هذا لو تيرم ديال ليبيراسيون توتال. دونك الكا الاول هو ليبيراسيون توتال. لو كا الثاني شنو هو اون ليبيراسيون بارسيال. دونك غادي نديرو نخدموا اون ابليكاسيون على لو كا فاش كيكونوا لي اسوسيي اللي عندهم ابور نيميرير كيجيبوا لنا غير واحد لو بورسونتاج اللي قل من 100% وما خصوش يهبط على 25%. لو تخوازيام كا غادي نهضروا على الفيرسمون اونتيسيبي. شنو هو انفيرسمون اونتيسيبي؟ هي فواحد لاسوسيي كيجيب كثر من لابيل اللي قاتلو لونتربريز. من بعد غنشوفوا لو كا ديال ان اكسيونير روتارداتير كيتعطل على الفيرسمون للشركه. او لو ديرنيي كا في هاد لو شابيتر غادي يكون على لا ديفايونس دان اكسيونير سي واحد لاكسيونير ما قدرش انه يجيب لابور ديالو. واضح؟ دونك هادو لي كا اللي هضروا عليهم ان شاء الله نحاولوا في كل ابيزود نهضروا على جوج ديال لي كا ولا ثلاثه. دونك هادشي اللي كاين بوغ لا بروميير فيديو. فوالا سي كاينه دي كيسيون في هذا لو كادر تقدروا تحطوها في كومونتير ولا في باغ واتساب. ان شاء الله يا ربي نتلاقاو في لا فيديو سويفونت اللي غادي تكون على لا ليبيراسيون بارسيال لا ليبيراسيون توتال اي لو فيرسمون انتيسيبي. هلا سلامه.